السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الفوتوشوب، وهذا الدرس يتعلق بلا كرياسيون دان تامبر. هاد لو تامبر غادي نكريو ان تامبر افيك لو ديزاين ديالو، وين فوا نكملوه غادي نحاولوا نديروه في واحد لا فورم ديال اون انفلوب. دونك الشكل ديال هاد لو تامبر ديالنا يكون على هاد الشكل التالي، ومن بعد اون فوا غادي نكملوه بهاد لو بوتي ديزاين ديالو اللي غنشوفوهم ان شاء الله من بعد. وهنايا غنحاول نحط لو تامبر ديالي في هاد لا فورم ديال هاد لونفلوب. المهم هنايا اون فا ايتيليزي كيف شفنا في الدروس السابقه لو فيلتر بوين دو فويت، داكوغ. وحتى هنايا اون فا ايتيليزي لو فيلتر بوين دو فويت بور لا كرياسيون ديال هاد لا غري. اون فيرا ان شاء الله اون فوا نفتحو لو بروميير اكزومبل. دونك غنديرو فيشي نوفو دوكيمون. دونك في لا طاي ديالنا غادي ناخدو 6 سنتيمتر على 8 سنتيمتر. Puisque on va utiliser le filtre point de fuite, on va travailler avec le mode RVB, et le filtre point de fuite ne fonctionne que en mode colorimétrique RVB. D'accord. Donc, et je valide avec OK. Donc, كيف تنشوفوا في le modèle ديالنا le fond ديالي غيكون بواحد le gris foncé. Voilà. Donc غنمشيو نحاولوا ننزلوا واحد le gris foncé هنايا. Et je valide avec OK. Donc pour remplir avec la couleur premier plan, Alt supprimer. Voilà. En bas, on va un rectangle avec l'option forme. On dirait le fond avec le blanc. Et je clique au centre. On va 6 cm, 8 cm. Et je tape OK. Voilà. Donc on va ajuster bien le fond le fichier d'IALI. غادي نحاول نسيليكسيونيهم بجوج et je vais utiliser l'alignement. Donc هنايا horizontalement et verticalement. Donc maintenant je suis sûr بأن le rectangle ديالي il est bien au centre. هنايا نحاول نقصلو من لاطاي ديالو، ندير كونترول تي. دونك درنا كونترول تي وغنقصلو من لاطاي. هنايا je vais chaîner la largeur et la hauteur. ندير له شيناج بيناتهم، ونجي لهنايا في لا لارجور ونهبط افيك لي فلاش ديريكسيونيل ونقص من لاطاي ديالهم حتى 90 بحال هكذا. et je tape entrée pour valider ou bien je clique على V هنايا pour valider. داكوغ. دابا بغينا نديرو بحال هاد الافتتاحات اللي عندنا هنايا. دونك كيفاش غادي نديروهم؟ غادي نمشي اجوتي ان ماسك دو فيزيون اللي هو هذا. انا اجوتيت لو ماسك دو فيزيون، غنمشي ناخد لو بانسو ديالي افيك لو نوار. داكوغ. دونك انا خديت هنايا افيك لو نوار، لي كولور بار ديفو تعطيني لو نوار، ونجي لهنا نشوف لا طاي اللي تناسبني افيك لا ديورتي تكون 100% اللي هو هذا. ونشوف لا طاي، نزيد شويه في لا طاي. فوالا نزيد شويه. فوالا بحال الشكل هكذا. دونك كيف تتعرفوا بان افيك لو نوار اون بو افاسي. دونك فوالا. الوغ هنا ميمكنليش نديرها على ما نبقى ندور عليهم كاملين، ما غاديش نجيبها اكزاكت. دونك لا ميثود اللي غنديرو جو في انولي سا. نجي لهنا نكليك على لو ريكتونغل ديالي اللي خديت، وندير بوطون دروا كونتور دو تراسي. دونك ملي تندير كونتور دو تراسي je vais choisir l'option forme parce que انا خديت l'option forme عندي هنايا. فوالا. مي ندير اوكي تيعطيهم ليا اتاشي مع بعضياتهم. دونك غندير كونترول زد وغادي نمشي افيشي لا باليت فورم. ها هي. فوالا الي ديزاكتيفي. خصني نسيليكسيوني لا فورم ديالي اللي هزلت، وهنايا خصني نمشي نعطي واحد ليسباسمون اللي تنسميوه لو با. دونك غنزيد في لي با بيناتهم. فوالا نخليهم بحال هاد الشكل هكذا 126. فوالا. ونعاود نرجع لا فورم ديالي ونكليكي افيك لو بوطون دروا كونتور دي تراسي افيك لوبسيون فورم. هاد سيمولي لا بريسيون خصني نحيدها باسكو غادي يجيوني رقيقين من الاخر ومن الاول.
دونك هنايا نحيدها و جو في اكتيفي لو موديل ديالي بحال هكا ويعطيني الديزاين ديال هاد لو تابل ديالنا. داكوغ. دونك دابا تنشوفو بان عندي واحد لو فون فيه هاد لو ديغرادي. دونك هذا كيفاش وجدتو؟ غادي نمشي ناخد ان ريكتونغل. داكوغ. ناخد ان ريكتونغل جو تراسي ونطراسي لو ريكتونغل ديالي بحال هكا. نجيبو مع هادوك الافتتاحات اللي درنا. فوالا فوالا وغنمشي نكليكي على هادي انكروستاسيون ديال ديغرادي. فوالا وتيعطيني هنايا الديغرادي ديالي هنايا اون بلون اونتر لو نوار اي لو بلون. الوغ هنايا غادي نمشي جو في شوازير هاد لو موديل هذا. جو فاليد هو عطاني الديغرادي ديالي في هاد لو كالك اون لابيل فون اون ديغرادي. ولكن هنا تنشوفوا بان ليماج ديالي انفيرسيها عندي لو سيال تحت ولا تحت. دونك غادي انفيرسيهم. جو كليك سور انفيرسي. فوالا بحال الشكل هكا. داكوغ. دونك هنايا غادي نحاولوا نبريباريو هاد ليماج ديالنا. دونك ليماج ديالي ها هي عندي هنايا. on va prendre هاد ليماج ونخدموها بوحديتها ان اوتر فيشي. فوالا بحال هكا. دونك اول حاجه on va sélectionner, on va déverrouiller le calque ديالنا. on va prendre l'outil de sélection rapide on sélectionne هاد l'image هادي. voilà avec l'outil de sélection rapide. voilà donc هنايا je vais faire Alt pour soustraire de la sélection. فوالا بحال هادشكل هكذا. دونك شنو غندير دابا؟ ندير كونترول سي كونترول في تيعطيني في ان اوتر كالك و جو في سوبريمي هاد لو كالك هذا. داكوغ. ومن بعد غادي نحاول نسوبريمي هاد لي بيكسل ترونسبارون. كومون فير؟ نجي لهنا الايماج رونياج. فوالا supprimer renier les pixels transparents le haut le bas gauche et droite et je valide. voilà ونحاول ajuster l'image ديالي vers le bas comme ça. وهنا نعاود اجوستيها كونترول تي. نجي لهنا نحاول نكبرها شويه افيك شيفت بطبيعه الحال باش ما ديفورماش ليا ليماج ديالي. اي جو تاب اونطري بور فاليدي. فوالا دونك من بعد نديرو نوفو كالك ونعمرو افيك لو بلون. ندير لي كولور par défaut وندير Alt supprimer وندير هاد لو كالك en arrière plan. هاد l'image je vais la désaturer. غنمشي ندير image réglage désaturation c'est-à-dire تردها en image noir et blanc. d'accord. en بعد je vais la dupliquer CTRL J avec point. فوالا هو عطاني une copie ديالها. هاد ليماج الثانيه غادي نمشي ندير لها ايماج ريغلاج نيجاتيف. داكوغ. ومن بعد غادي نمشي ندير لها ايماج غنمشي لي مود كولوريمتريك هاد ليماج وندير لها دونسيتي كولور موان. داكوغ. لاحظتوا ليماج ديالي مابقاش تبان مي غادي اون فا اوتيليزي لو فلو غوسيان فيلتر اتينياسيون فلو غوسيان. ها هي ولات تتبان لي هنايا لو ريون كبير بزاف. غندير تولي تبان لي ليماج كوم سي لي ديسيني افيك لو كريون. نزيد في لو ريون تنشوف الشكل اللي بغيت فوالا اللي مناسبني نحبس. اون فوالا ليسي كوم سا افيك 10. الوغ دابا باش ندوز ليماج ديالي لو موديل ديالنا هذا خصني جو في لا فيزيوني. غندير شيفت جو في سيليكسيوني les deux calques et je fais CTRL E pour fusionner les calques. voilà ها هو سيليكسيونها هي. ودابا je vais la glisser في لو موديل ديالي هكذا. ها هي شويه لاطاي ديالها كبيره غنصغرها avec shift et alt باش تصغر من لي دو كوتي.
نجيب عندي ليماج اللي هنايا ندير فوالا جو تابونطري. دونك هاد ليماج ديالنا نمشيو نعطيوها شويه ديال لو بيزوتاج، شويه د لومبر بوتي، نديبلاسيها شويه بحال هكذا، كونترول تي، نعاود نكبرها شويه من هاد لو كوتي، فوالا اي جو فاليد اونطري. فوالا ندير دوبل كليك وغنمشي ندير ليها شويه ديال لو بيزوتاج، فوالا ونزيد ليها شويه في لاطاي، فوالا تتولي شويه نقص شويه بحال الشكل هكذا، ومن بعد غنمشي ندير لها لومبر بوتي، فوالا تنخلي غير شويه باش تبان كوم اون ايماج اون ريليف. داكوغ. دونك دابا بغينا نزيدو لا غري ديالنا على حسب لو موديل، تتبان لينا واحد الشبكه عندنا هنايا. الوغ كومون اون فا اجوتي هاد ليماج، غادي نسدوها بلا ما نسجلها باسكو انا خديت ديجا لو موديل ديالي عندي هنايا. غادي نمشي ندير نوفو كالك وغادي ندخل لو فلتر، نوفو كالك وندخل لو فلتر بوين دو فويتس هذا، ومن بعد غادي نطراسي لا غري ديالي في هاد نوفو كالك. جو في تراسي لا غري ديالي suivre هاد لو موديل، فوالا. دونك لاحظتو لا غري ديالي شويه تتبان في واحد في لو جون، غنحاول اجوستيها باش تولي تبان اون بلو، فوالا. وهنايا باش يمكن لي ندوز هاد لو كالك ديالي غادي نمشي نكليك هاد لوبسيون rendu vers des grilles vers Photoshop. Il faut sélectionner هادي، فوالا، et je valide avec OK. دونك ها هي لا غري ديالي، ها هي لا زوميت تتبان لي لا غري ديالي دازت لهنايا، مي دازت لي افيك لا كولور اون بلو، انا بغيتها تكون بلا كولور بلونش. دونك في هاد الحاله جو في سيليكسيوني هاد لا غري، كونترول et je clique sur la vignette ديال لو كالك، فوالا. وهنايا عندي لو بلون في البرومي بلون، غادي ندير الت سوبريمي، فوالا، اي كونترول دي سيليكسيوني. دونك هاد لا غري ديالي غادي نحاول نديفورميها، ندير كونترول تي، بوطون دروا ديفورماسيون، ونهبط لا غري ديالي بحال هاد الشكل هذا، نحاول نحيدها من فوق لو فيزاج ديال لا بيرسون هنايا، ونهبط لا غري ديالي بحال هاد الشكل هكذا، اي جو تابونطري بور فاليدي لا ديفورماسيون ديالي. الوغ دابا بغيت نزيد ليها هاد لي بابيون اللي طالعين مع هاد الشبكه هادي، فوالا. غادي نمشي ندير نوفو كالك، اون بو رونومي لي كالك ديالنا الا بغينا، داكوغ. دونك هنا باغ اكزومبل غادي نقول هادي فيها دوبل كليك، ندير غري، داكوغ. دونك فوالا تحط في هاد لو كالك ديالي، ونمشي ناخد لو بانسو ديالي وناخد لا فورم ديال بابيون. الوغ بالنسبه للبابيون، في حاله ما اذا ما لقيتيوهاش في لي فورم ديالكم ديال البانسو، دونك في هاد الحاله تتمشي لهنايا وتتلقى افي سبيسيو وتدير اجوتي. دونك انا ديجا راه درتها بليزيور فوا، غتعاود تخرج لي اون تروزيام فوا، غندير اجوتي وغتلقاها تزادت لك بابيون عندك هنايا. ناخدو البابيون لا فورم ديالنا ونمشي هنايا، جو في شوازير اون كولور باغ اكزومبل في لو روج، جو فاليد، وهنايا اون كولور باغ اكزومبل في لو بلو، فوالا. دونك هنايا تنشوفو لي بابيون ديالنا ها هما، مي بغيت ننبهكم واحد المساله بالنسبه لا فورم ديالي هنايا. الا كانت لا فورم كبيره لاحظوا شوف لي بابيون يوليو لا طاي جيونت، خصني تكون لا طاي شويه صغيره بحال هكذا. ثانيا لا بغيت هنايا لو ريغلاج ديال لا فورم ديالي، تنمشي اكتيفي لا باليت فورم، لاحظوا معايا عندي هنايا ديناميك دو لا فورم. دونك هنايا بغيت يكونوا دي بليزيور طاي ديفيرونت، دونك هنا سي ان ابيرسو. دونك لاحظوا معايا، دونك يعني واحد صغير واحد كبير هي غدا. دونك تنحاول ندير لا ديفيزيون ديالهم يعني ديفيرونت طاي، داكوغ، فارياسيون دو طاي.
ومن بعد بالنسبة لا ديفيزيون ديالهم كاين عندي لازد في لا ديفيزيون هنايا تيوليو مشتين بزاف غاديين مشتين في ليكزومبل ديالي. دونك هنايا نحاول ما نشتهمش بزاف باش يمكن ليا نتحكم فيهم. فوالا راه تندير كونترول زد بوغ انولي هاد لاكسيون. فوالا دونك هكذا نزيد شويه. داكوغ دونك لاحظتوا معايا تيعطيوني بليزيور كولور. مي سي باغ اكزومبل ما عطاوكش بليزيور كولور عرف بان الديناميك دو لا كولور هادي راها هابطه في لا فارياسيون ديالها. لاحظوا معايا انا هبطتها شويه هنايا حتى الناف مي نبغي ندير لي كولور ديالي. لاحظوا معايا عطاهم ليا في لي كولور قلال يعني غير اكسيلي لو روج باسكو هبط في لا فارياسيون ديال التانت. غندير كونترول زد ونعاود نزيد هادي. لاحظوا معايا هو زادني دوط كولور. نعاود نزيد عاوتاني شويه زادني دوط كولور. نزيد كثر تيعطيني دي فارياسيون دو كولور على حسب لي كولور اللي درت انا عندي هنايا. داكوغ وهنايا فوالا دابا سي بون. كونترول زد فوالا ونجي لهنايا ونحاول نطلع مع هاد لاكري ديالي بحال شكون هكا. داكوغ فوالا اوكي. سي باغ اكزومبل واحد من هاد لي بابيون هذا يمكن لي ناخد لاكوم ديالي نجي لهنايا نصغر لا طاي نحيهم. فوالا الا كانوا يديرونج في لو فيزاج ديال لا بيرسون. داكوغ دونك انا درت لي بابيون ديالي ومن بعد غادي نكتبو باغ اكزومبل هنايا لو بري. انا غادي نمشي ندير لو تكست هنايا ناخد لوتي تكست ونكتبو تامبر. فوالا الوغ نديرو تامبر. فوالا الوغ نزيدلو في لاطاي شويه. لا بوليس غنديرو ميرياد بولد ايطاليك. دونك ميرياد برو بولد ايطاليك نقصلو في لاطاي كونترول تي باغ اكزومبل. فوالا دونك لا كولور ديال لو تكست ديالي يمكن لي ندير دوبل كليك في لا فينيت بور لا سيليكسيوني تطلع لي لا باغ هنايا. واش ندير هاد لو بلو باغ اكزومبل ومن بعد نزيدلو لو كونتور دوبل كليك. فوالا ندخلو في لي ستيل دو كالك ونعطيه لو كونتور اون بلو واحد لو بلو فرونسي شويه بحال هكذا. اي جو فاليد يمكن لي نقص من لاطاي ديال لو كونتور ديالي ندير 3 اي جو فاليد افيك اوكي. اوكي داكوغ الوغ هاد لو موديل ديالنا اللي وجدنا من بعد بغينا نديروه في واحد لونفلوب بحال هاد الشكل هكذا. دونك غادي نمشيو نديرو في اولا غادي نحاول نفيزيونيهم مع بعضياتهم هاد لي كالك ديالي. دونك بور لي فيزيوني تنسيليكسيوني لو بروميي كالك ما نسيليكسيونيوش لو فون وندير شيفت ونسيليكسيوني لو تكست ومن بعد غادي ندير كونترول او. الوغ الا درت كونترول او تيمشيو لي لي كالك دوريجين. الوغ جو بريفير ندير كونترول الت او. فوالا وعطاهم لي فيزيوني وعطاني وخلى ليا لو موديل ديالي باقي موجود في لي كالك ديالو. سبحان الله بغيت ندير دوطخ شونجمون دونك تنسيليكسيوني هاد لو كالك وهادو نجمعهم في قلب ان دوسي. فوالا وندير كونترول جي كوم غاسون. داكوغ كونترول جي فوالا ونجي لهنايا ها هو الموديل ديالي فيزيوني باش بيه ان شاء الله غادي نخدمو. مي نبغيو نديرو هاد لونفلوب هادي. داكوغ دونك غنمشيو نديرو فيشي نوفو دوكيمون. هنايا ننزلو بابي فورما انترناسيونال ننزلو فورما A5 en centimètres et je valide. بغيتها en format paysage نمشي ندير image rotation 90. D'accord. Donc هنايا غنديرو لي كولور باغ ديفو ونديرو alt supprimer contrôle D ونحاولو نكريو ان ريكتانغل بحال هادشكل هكذا. Voilà qu'on va remplir sur nouveau calque avec هاد لا كولور اللي كاين عندي في لو تامبر ديالنا باغ اكزومبل.
غنمشي لهنا ناخد لا بيبت وناخد هاد لا كولور داكوغ ونرجع لو موديل ديالي بحال هكذا وغادي ندير الت سوبريمي كونترول تي. دونك برومييرمون غنديرو كونترول تي باش نديروها انكليني غندير بوطون دروا بيرسبكتيف ونحاول نهبط هادي باش تجيني لونفلوب ديالي اللي غادا انكليني اون بيرسبكتيف ومن بعد نديرو بوطون دروا تورسيون نحاول انكليني هذا فوالا بوطون دروا تورسيون et je valide avec OK. Donc هنايا l'enveloppe ديالي هي هادي داكوغ ونمشيو نجيبو لو تامبر ديالنا. دونك كيف قلنا غنسيليكسيوني هادي كونترول اي جو كليك في لا فينيت ديال هاد لو كالك هذا. ها هو جي سيليكسيوني هاديك لو موديل ديالي غندير ليه كونترول سي كوبيي اي كونترول دي بور دي سيليكسيوني نجي لهنايا وغندخل في نوفو كالك البوان دو فويت كونترول الت في ونطراسي لا غري ديالي بحال هكا هكذا فوالا نزيد في لاطاي ديال لا غري الا جاتني صغيره بزاف وغندير كونترول في. ها هو لو تام غندير كونترول تي ونصغر لاطاي ديالها ولاحظوا معايا اون فوا غادي ندوزها فوق هاد لا غري ديالنا فوالا غتاخد لا فورم ديال لونفلوب نكبرها افيك شيفت اي جو فاليد. فوالا الوغ غنمشيو نزيدو لو تكست اللي هو غنعتبروه عباره عن ادريس غنكليكي هكذا ونكتب ادريس فوالا نشونجي ليها لا كولور ديالها اون نوار فوالا كونترول تي ونكبرها كوم سا. هانتوما تلاحظوا معايا بان لو تكست ne suit pas la perspective ديال لونفلوب ديالنا. دونك في هذه الحاله غادي ندخلو حتى هو في الفيلتر بوين دو فويت غندير كونترول اي جو كليك في لا فينيت ديال لو تكست وندير ليه كوبيي كونترول سي اي كونترول دي نحيد ليه لوي وندير نوفو كالك. دابا ندخل في بوين دو فويت كونترول الت في وندير كونترول في فوالا لو تكست ديالنا هو هذا ندير كونترول تي نصغرو شويه في لاطاي ما تيبانش باسكو في لا كولور نوار ونغليسيه لاحظوا معايا فوالا عرفتو بان لو تكست يبرون لا بون بيرسبكتيف مع لونفلوب ديالنا تتانكلينا مع لونفلوب ديالنا اي جو فاليد افيك اوكي. فوالا دونك هنايا نمشيو نزيدو هادوك لي باب نو هنايا لي فلور ديالنا بحال هكا هكذا. دونك فوالا نمشيو نديرو نوفو كالك وناخد لو بانسو ديالنا ونجي لهنايا نزيد واحد لا كولور بواحد لورانج فونسي شويه هادي فوالا ونمشي ناخد هنايا ونقلب على بابيون باردون واحد لا فلور ديالنا فوالا هي هادي غتلقاوها راه موجودين باغ ديفو تما فوالا. نجي لهنايا نشوف لو باساج او تيبانوا ليا لي فلور ديالنا شويه لاطاي ديالهم صغيره نزيد ليهم في لاطاي نشوف فوالا كونترول زد. ولا بغيتهم يكونوا يعني مشتتين اكثر لا ديفيزيون ديالهم تكون كبيره في هاد الحالات نمشي ديفيزيون ونزيد في لا ديفيزيون ديالهم فوالا بحال هكا فوالا. دونك هانتوما لاحظوا معايا غنحاول نمشي مع هذا الموديل ديالي ونعاود ندوز على الموديل ديالي بحال هكا يمكن لي ناجوتي عاوتاني لا بغيت نزيد اكثر داكوغ. اي فوالا ها هو لو موديل ديالنا لو تامبر ديالنا بحال هاد الشكل هكذا اي ها هو في لونفلوب عندنا هنايا افيك لا بون بيرسبكتيف افيك لو ديزاين ديالو. دونك تنتمنى هاد الدرس يكون واضح وينال الاعجاب ديالكم وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وتشجعوني
بعد لايك، ولا كان ان كومونتير ولا اون كيسيون ولا شي حاجه ما مفهوماش، صيفطوها ليا في صندوق الوصف وانا نحاول نجاوبكم عليها في الدروس القادمه ان شاء الله. دونك ما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم، والى الدرس القادم ان شاء الله.